يا ولو يا ولو فو فو يا ول يا ابو، يا ول يا ابو محاجة عوا يا ابو، يا ول عنينك شغل بالي يا ابويا، وانت عنينك على المية يا روحي، وانا عنيني على الغالي يا ابويا. اوه اوه اوه. جعلنا الإيمان لأجل جميع ما خلق الله. شو الحمد لله، هيك الله قدر علينا. يا ابني أنا قاعدة بالقبو، ما حسيت إلا ضربة جيراننا، اجى الصاروخ لفوق راسنا على القبو، سردنا، ما صابنا شيء. قلت تعال يا عزام هالصوب بده يضرب مرتلخ. جنبنا غاد يا ابني، ضربوه، وقعت حجر هالقدها، الحمد لله الله جنبها غاد عنا. يا ابني الأغراض راحت، والله يا ابني فرشتين لهذا هدوم وطلع شحت امبارح من الجيران. قلت لهم أنا بالله فيكم يا ابني، بس ليصير معي اجيب له هدوم، حصيلي من الجيران الله يعطيك ويعطيهم، هاي شحدونا اياها. لم عزيت مثل عرضك على عمرك، طلع هلق لروح للعرب باخذ قنينه صغيرة ربي صحيح عبزل، بحطهن يا ابني القنينه الصغيرة هون بشحدوني العرب. بجي يا ابني بيعمل له بطاطاي، في عندي بطاطاي لهلق من امبارحه ما باكلها بتضرني انا مرضانه. بشحدونا دمع الزيت بطبخ له. وقت اللي جيراننا بقول له لا تطبخي انت عجوز خرجك طبيخ، بصلي ما في، بندورة ما في، برغل ما في، عدس ما في، ايش بدي اطبخ؟ ما في شيء. قولوا يا عزام اشكي امرك لله، اشكي امرك لله.